ايه رفاعية شوف طريقة لهم. ايه هدول الارثوذكس هلا صاروا كاثوليك بيتجوزوا بالقرى. بالقرى وقت بيحطوا خوري بالقرى بيجوزوه، بس الارثوذكس بيجوزوا، بس المطران عندهم ما بي. ايه هاي صار عليه اشكال، مع انه اخذين موافقات واخذين كذا. إيه. ما هو الاديان السماوية كلها من منطقة سوريا الطبيعية، يعني هذا كان اساس البروشير. اخذتوه مو؟ رح هلا باخذ. ايه لا لازم.